فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا Perse لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار أو جذوة من النار لعلكم تصطلون تصطلون تصنيها تصطلون فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى يا موسى إني أنا الله رب العالمين يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها
كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله فأرسله معي يرد أن يصدقني إني